mois le maximum, ونكملوهش حتى غدوة من الأول. Pour que vous ayez les armes nécessaires pour entamer la partie projet. Et je vais vous laisser le choix ou bien de vous orienter vers un projet 100% PHP ou bien d'attendre qu'on avance côté Symfony et que vous faites votre projet en Symfony. Ben. Donc, on va rapidement parler de ce qu'on appelle les fonctions dynamiques. Quand on a parlé des variables dynamiques. Les variables dynamiques, en fait, c'était des variables qu'on pouvait générer automatiquement. Même chose, on a les fonctions. Donc, quand exécute le code, d'après vous, qu'est-ce qui va se passer? On a récupéré l'heure ou la minute de date actuelle. On a défini deux fonctions. واحدة اسمها bonjour, واحدة اسمها bonsoir. وبعد جينا تستينا لهنا قلنا له إذا كان l'heure inférieure ou égale à 17, dollar salut égale bonjour, sinon dollar salut égale bonsoir. وبعد عيطنا dollar salut. Donc réellement, qu'est-ce qui va se passer? اللي هي fonction قلنا له. D'après vous, qu'est-ce qui va se passer لهنا? J'exécute bonjour. انت والوقت. Puisque توا وقت كان exécuté توا 8 قبل donc dollar salut باش تجي فيها bonjour. Donc هو قبل ما exécute une fonction, il va interpréter dollar salut باش يلقى فيها bonjour. Donc شعيط للfonction bonjour. Donc vous pouvez conditionner l'appel de vos fonctions selon tout ce que vous voulez. Rien qu'en fait en utilisant l'appel dynamique comme les fonctions. Est-ce que فما سؤال على الحكايه دي؟ باهي. توا باش نحكوا على حاجه اللي هي مهمه على الاخر اللي يستعملوها برشا في البي اتش بي. باهي. Pour vous, est-ce que le web il est stateless, معناها sans état? Est-ce que lorsque je fais un appel par exemple à Google ونقول له نعيط لجوجل المره الاولى نعيط لجوجل المره الثانيه est-ce que يعرف اني انا هو نفس العبد؟ est-ce que تهمه المعلومه هذيك ولا تعنيه؟ est-ce que المعلومه هذه موجوده؟ يقولوا انه الويب il est sans état, stateless. Sans état, il ne garde pas l'état des différentes transactions اللي قاعدين نعملوا فيها, plutôt de différentes requêtes اللي قاعدين نعملوا فيهم. دونك السؤال اللي يطرح نفسه كيفاش كي نبداو كونيكتي في سيت نحن يقعد كونيكتي الوغ كو هو ما يعرفش اني انا نفس العبد اللي عملت الريكيت. شكون عنده فكره؟ الكاش. لا ما يستعملوش الكاش. الكاش هذاك يستعملوه باش يزربوا ليكزيكيوشن تاع دي باج اللي ديجا خدمهم. دونك مش ما يقعدش يعاود يلغي اكزيكيوت لو ميم كود, يمشي يجيب الريزولتا ديريكتومون من الكاش. شكون كان باش يقول حاجه؟ قلت لك بلي سيسيون لي كوكيز. Exactement, Mohamed Zied. Donc, il y a un mécanisme qui s'appelle session. Donc, ce mécanisme, c'est quoi? En fait, pour chacun des utilisateurs de l'application, vous allez avoir ce qu'on appelle un espace mémoire alloué لكم avec l'espace mémoire هذاك باش يكون côté serveur, عند serveur ويكون اسمه session. والespace هذايا عنده une durée معينة. Donc, au niveau de votre serveur, vous allez définir قداش التون نتاع السيسيون, معناها قداش السيسيون هذيك تقعد active بالنسبة للutilisateur نتاعنا. السيسيون elle va être stockée côté serveur. الخدمة نتاعها شنو انه l'utilisateur وقت اللي كونيكتي نحضروا له اسباس ميموار صغيرون باش نخبيو له فيها برشا معلومات. Par exemple, نجمو نستعملوها pour garder l'utilisateur qui est connecté. نجمو نستعملوها باش نخبيو فيها معلومات حشنا بهم à chaque page et ainsi de suite. قلنا لهنا les sessions permettent de conserver des informations relatives à un utilisateur lors de son parcours sur un site web. Des données spécifiques à un visiteur pourront être transmises de page en page. Donc, انتم تحاولوا في السيت نتاعكم ما تستحقوش هاك المعلومات هذوكم تعديوهم باش يقعدوا مخبيو au niveau de la session. فك l'espace de stockage نتاعكم. وقلنا chaque session est identifiée par un numéro d'identification dénommé session ID. السؤال اللي يطرح نفسه تو. أنا عملت connexion.
وروعة عملت كونيكسيون، محمد زياد عمل كونيكسيون، وسليم عمل كونيكسيون، وفاطمة عملت كونيكسيون. كيفاش السيت باش يعرف العبد اللي كونيكتا انهي السيسيون كي لوي اسوسيي؟ شكون عنده فكرة؟ قلنا نحن لهنا قلنا شاك سيسيون كي تتصنع باش يكون عندها سيشن اي دي. المشكل السيشن اي دي هذايا باش يتخبى عند السيرفر. دونك سؤال كيفاش باش تصير الحكايه الوغ كو انا نخبي في السيشن اي دي عند السيرفر؟ هاو كيفاش باش تصير الحكايه؟ En fait, lorsque vous allez vous connecter, c'est notre serveur. Donc, à chaque fois qu'on se connecte, le serveur nous crée un espace mémoire. Par exemple, l'espace mémoire de Mohamed. هذه ماكينة محمد وهذه ماكينة سلمى. D'accord? Donc, أول مرة سلمى elle va aller se connecter باش تمشي تحط par exemple اللوجين والمود باس نتاعها وتقول je veux m'authentifier. يجي السيرفر يثبت est-ce que les credentials اللي بعثتهم سلمى صح ولا لا؟ معناها اسكو عندنا في الباز دو دوني ان utilisateur اللي عنده اللوجين والمود باس هيك. كان موجودة المعلومة هذه شو يعمل؟ Eh ben, tout simplement, هذه الفلاش غلطة راهو، هذه الفلاش تبع هذه. Tout simplement, il va aller créer un session ID وباش يبعث السيشن اي دي هذاك في الريسبونس نتاعو لسلمى. معناها الديسيت هذايا il va l'envoyer à سلمى. سلمى باش تجي لهنا تتخبى عندها sous format d'un cookie. دونك تخبى عندها في فيشي صايرون مخبي عندكم. بعد كل مرة سلمى تجي تكونيكتي السيرفر بويسكو هو اللي صنع الكوكي هذاك il a le droit d'y accéder. دونك يمشي يشوف اسكو فما ان كوكي في وسطه هاك المعلومة هذيك. كان لقى الكوكي موجود شي ريكوبيري الاي دي سيشن اي دي ومنه هو باش يعرف انا هو الاسباس ميموار اسوسيي لسلمى. نفس الحاجه بالنسبه لمحمد وقت اللي va se connecter on va lui créer un espace mémoire اللي هو نخبوا فيها السيشن اي دي هذاك الايدنتيفير نتاع الاسباس ميموار ونبعثوا نخبيو في كوكي دونك في فيشي صغيرون عند الماكينه نتاع محمد السيشن اي دي هذاك. وكل مره محمد يجي كونيكتي السيرفر يمشي اول حاجه يعملها يحاول يريكوبيري السيشن اي دي اللي هو صنعه ويشارجي السيسيون كي كوريسبون لك السيشن اي دي هذاك. اسكو سي اوكي بور تو الموند؟ ماشي يا اخي كل ما يعاود يكونكتي معناتها نفس السيشن اي دي ما تتبدلش كل ما يخرج ويعاود يدخل. عندك دوري دو في معينه كان تو تو ديكونيكت السيشن اي دي باش يتنحى هذاك ما عادش عنده محل من الاعراب يعني دي. بار كونتر طون كو تو اي كونيكتي لو سيشن اي دي يقعد هو بيدو خاطر الاسباس ميموار قعد هو بيدو. كان فوت الدوري نتاعك والا كان انت ديكونيكتيد وقتها صاي. واضح ماشي. Ben, on va simuler un petit scénario. Juste avant, راهو عندكم في وسط السيرفر نتاعكم un fichier qui s'appelle php.ini. تتلقاو فيه وين السيسيون مخبيه وتتلقاو فيه الماكس لايف تايم نتاع السيسيون نتاعكم. معناها قداش لا دوري ماكسيموم دو في نتاع السيسيون نتاعكم. كل سيرفر وين تلقاوه. Bien sûr, ça c'est configurable au niveau de votre serveur. Ben. هاو حاجات نجمو نستعملوا بهم. نجمو نكونسيرفيو اليوزر اوثنتيفيي، نجمو ريسترنديو سيرتين فونكسيوناليتي ا دي رول بارتيكوليي، نجمو نحطوا في وسط السيسيون ان توكين نخبيوه باش نعرفوا اسكو نحن قاعدين نتبعوا في بروسيس هو بيدو ولا. نجمو نخبيو لي كوردوني، نجمو نخبيو سيسيون بانيي كامله في وسط السيسيون نتاعنا باش كي نرجع نلقاها اي انسي دو سويت. باهي كيفاش نستعملوا هالسيسيون في PHP؟ يقولنا pour créer une session on utilise la fonction session start. باهي كيفاش تخدم هذه session start؟ session start عندها دو فونكسيونمون دو مود. اول حاجه تعملها تمشي تثبت اسكو عندك سيسيون اكتيف في الماكينه نتاعك. كان عندك شي تجيبها لك هي. اذا كان ما عندكمش سيسيون اكتيف automatiquement elle va faire quoi؟ elle va vous créer une nouvelle session. معناها quel que soit x lorsque vous appelez session start automatiquement une session va être générée. متفاهمين فيها هذايا ولا؟ quel que soit le cas يا اما باش تكون فيها المعلومات القدامى نتاعكم يا اما باش تكون السيسيون نتاعكم فيها. المهم ديما باش يكون عندكم سيسيون avec session start.
Cette fonction doit être obligatoirement appelée à chaque début de page avant le code HTML. لازمكم تعيطوا لها قبل الكود HTML نتاعكم. باش تفسخوا تسكروا سيسيون عندكم حاجة اسمها session destroy اللي هي تخليكم تسكروا السيسيون نتاعكم. من بعد يقولنا باش تستعملوا دي فاريابل في وسط السيسيون نتاعكم، يعني باش تخبيوا دي فاريابل في وسط السيسيون نتاعكم، عندكم الميثود سيشن ريجستر واسم الفاريابل اللي هي دي كونسيي، دونك مانيش باش نستعملوها، والا ديريكتومون نستعملوا الفاريابل سوبر جلوبال دولار سيسيون. كان تتذكروا هذا زاد استعملناها بو اكسيدي لي بروبريتي نتاع الجلوبال، واستعملناها زاد التكنيك هذايا باش ناكسيديو لي فاريابل دو سيرفور. دونك ديما بي اش بي il utilise une variable super globale اللي يخبي فيها المعلومات. Du coup, كان نحبوا ان نخبيو فاريابل في وسط سيسيون، سهل ياسر. عندنا تابلو اسوسياتيف، تعلمنا كيف نستعملوا التابلو اسوسياتيف. نجي نقولوا دولار سيسيون الاسم نتاع الفاريابل دو سيسيون نتاعي ونخبي فيها المعلومه هذيك. بعد يقول لي pour supprimer les variables de session utiliser la méthode ولا la fonction plutôt session insert ولا session destroy باش تسكروا السيسيون كومبليتمون. باهي توا باش نمشيو نعملوا اكزامبل صغيرون نتاع سيسيون. باش نجي لهنا وباش نعمل فيشي باش نسميه new file php file باش نسميه session.php. باش نحاولوا نخمم مع بعضنا. انا نحب الفيشي هذايا يقول لي في كل مره، كاني اول مره دخلت يقول لي مرحبا بك bienvenue c'est votre première visite، واذا كاني ثاني مره باش يقول لي bienvenue cher fidèle de شكون c'est votre deuxième visite، المره الثالثه c'est votre troisième visite et ainsi de suite. ترى كيف نجموا نعملوها هذه؟ كيفاش نجم نعمل السيستم هذا؟ المره الاولى اللي ندخل لازم يقول لي bienvenue c'est votre première visite، وبعد يقول لي merci pour votre في السيسيون هكي الجلوبال نقعدوا ننكريمونتيو فيها كل ما يدخل. مش مانيش باش ننكريمونتيو السيسيون كامله، باش نصنعوا لا في الوحده هيك بالذات فاريابل. فوالا باهي. دونك انا اول حاجه لازمني نعملها هي شنو؟ سي دابلي سيشن ستارت. دونك تيري با ستارت هي مش تمكنني نحل السيسيون نتاعي. باهي وبعد ما نكمل سيشن ستارت باش نتستي. باهي كيف نعرف اسكو لا سيسيون elle est nouvellement créée ولا ديجا موجوده؟ كيفاش نعرف اسكو لا سيسيون elle est nouvellement créée ولا ديجا موجوده؟ sachant que à chaque fois انا نعيط سيشن ستارت باش يصنع لي سيسيون، ما فيهاش كلام. معناها ما نجمش نقول كان لا سيسيون اكزيست، elle existe c'est une certitude. كيفاش نعرف اسكو انا اول مره دخلت للسيسيون هذيك ولا؟ تشوفها فارغه ولا اش معناها فارغه؟ معناها فيها دي فاريابل اللي نحن صنعناهم، دونك ديما نتستيو على لي فاريابل نتاعنا. كان تتذكروا قلنا فما فونكسيون اسمها isset. isset هذيا تعطيوها فاريابل تقول لكم اسكو موجوده ولا. دونك شو نقولوا isset de dollar session par exemple du nombre d'éléments. باهي دونك انا باش نشوف اسكو عندي فاريابل دو سيسيون اسمها نومبر. اوكي كان عندي هذا اش معناه؟ كاسكو سا فو دير؟ سا فو دير كو سي ما سيسيون ا موا، سي اون سيسيون ديجا اكزيستونت. دونك باش نقول له ايكو bienvenue merci pour votre fidélité c'est votre
dollar tiré bas session nombre visites. Voilà. هذا كان الأولاني. else sinon بعد شو نعمل أنا؟ باش نمشي نقول له dollar tiré bas session de nombre plus. Sinon, qu'est-ce que je vais faire? On crée cette variable. On va créer la variable. Donc, je vais dire dollar tiré bas session de nombre égal à 1. بعد شو نقول له مرحبا بك. Bienvenue. Votre première visite. Voilà, c'est votre première visite. Votre première visite. Voilà. Ben. هاني باش نلانسيها باش نحل هذيا et on va voir ce que ça va donner. Donc je نجي له. نعم. نتصور النومبر هذيك تبدا من 2 خاطر المرة الثانية باش تحط لك 1. Ah oui. نبدا ب 2. ولا هذيا نطلعوها لفوق. كل ما يعمل فيزيت نانكريمونتيو النومبر دو فيزيت. باهي. ولا هنا باش نقول له local host 2.8000. لانسينا السيرفر نتاعنا. باهي. هاني باش نكليكي لهنا على اللوكال هوست هذايا. جاب لي ياك الكود اللي كتبناه المره اللي فاتت. هاني باش ننسبكتي وباش نمشي لهنا لحاجه اسمها ابليكيشن. غادي وين تلقاو تو سكي cookies et ainsi de suite. كاين نمشيو للكوكيز. pour ce serveur là il n'y a rien. ريتو ولا ما فما شيء لهنا. باش نمشي نعيط /session.php et regardez ce qui va se passer. ressource not found عنده 1000 حق. دونك باش نعيط لشكون سميناه نحن البروجي نتاعنا. لا ما عندوش الحق. شو اسمها نحن وين خبيتها يا اخي؟ PHP c'est normal خاطر حطيتها تحت النود موديول. donc لازمني نحطها لهنا. je la déplace, je refactor et je relance mon code. mais regardez ce qui va se passer. ريتو صار bienvenue, merci, c'est votre première visite. وش زاد لهنا comme cookie PHP SysID pour dire session ID. هذا session ID نتاع l'utilisateur نتاعنا. وتوا كي نعاود باش ناكtualiser الباج. Bienvenue, merci pour votre fidélité, c'est votre deuxième visite. Et vous voyez que la même session, je récupère l'ID de la session, on fait le serveur directement à la troisième, quatrième, وإحنا ماشيين. باهي. إذا كان مفسخ هذا ايش باش يصير؟ نعاودو من الأول جديد بخوميغ فيزيت ولا؟ Exactement, parce qu'il a perdu la session. علاش؟ خاطر tout simplement هو l'identifiant نتاع السيسيون نتاعو هو هذيك. باش يقول لي c'est votre première visite ويعاود يعطيني سيسيون جديدة. Est-ce que c'est OK pour tout le monde على حكاية السيسيون؟ C'est bon? Ben. توا les cookies. Les cookies en fait c'est les petits fichiers اللي موجودين عندكم واللي تلقاهم واللي كل ما تجيو تدخلوا السيت يقول لكم بنظلكم اسكو نجموا نستعملوا لي كوكيز. خاطر ولات ريغل في الاوروب وفي الامريك اللي زاده انه اوبليغاتوارمون كان اي سيت يستعمل كوكيز لازم يطلب لاكور نتاع ليوتيليزاتور. شو يعملوا بهم لي كوكيز هذوما؟ يخبوا بهم معلومات عند الكليون ما عادش عند السيرفر. باهي يستعملوهم برشا في التراكينج نتاع اليوزر. معناها انت بار اكزومبل جوجل اش قاعده تعمل تو؟ كيفاش جوجل تعرف انه بار اكزومبل كان تعمل ريشيرش على كهرباء في اي بلاصه فيها جوجل اوتوماتيكمون اي سيت تدخل له فيه بوبليستي جوجل تجيك كهرباء. زعما كيفاش الحكايه دي قاعده تصير؟
ها كيفاش قاعدة تصير الحكاية هذه؟ يسجلوا لي موكلي اللي انت تكتبهم ومن بعد جوجل تمشي تشوف الفيشيه اللي فيه لي موكلي متاعك وتجيب لك لي بوبليسيتي اكوردمون. اكزاكتومون محمد عزيز، بالضبط بالضبط بالضبط. القوة نتاع لي كوكيز انه يونيكمون لوتيليزاتور اللي يستعملها ابريوري بعد يتنجموا يتهاكيو هذوكم ينجم هو اللي ياكسيدي لهم. دوكو جوجل كل ما تعملوا ريشيرش تخبي لك المعلومات هذوكم. انتوما كي تمشيو لسيت فيه بوبليسيتي نتاع جوجل، ان فيت سي جوجل البارتي الصغيره هذاك الفريم ولا مش عارف شنو التكنو اللي يستعملوها هذاك نتاع جوجل. دونك اوتوماتيكمون الى الدروا دو ريكوبيري سي زانفورماسيون لا. دوكو كل ما تدخلوا لاي بلاصه يمشي يجبد لي موكلي اللي انتم استعملتوهم ويخرج لكم لي بوبليسيتي ابروبريي للموكلي هذوكم. دونك vous allez trouver لهنا comment utiliser هاللي كوكي هذوما وكيفاش تستعملوهم. دونك يقول لكم عندكم ميثود اسمها سيت كوكي، تعطيوه النيم نتاع الكوكي، الكونتوني نتاعو ودات ديكسبيراسيون اللي هي تتعطى en nombre de millisecondes كاني مانيش غلط. وبور accéder à un cookie c'est très simple كالعادة عندكم une variable super globale اسمها $cookies كيما $session اللي تخليكم تاكسيديو لي فاريابل نتاعو. هذايا الكوكي. باهي. Pour tout ce qui est exception gestion تاع les exceptions في ال PHP c'est exactement la même méthode اللي خديتوها في جافا. دونك مانيش باش نكسر كلامي برشا. عندكم try وعندكم catch وتنجموا تثرويو exception. دونك هاكا لهنا عمل try لهنا هاكا تعملوا throw new exception ولهنا تنجموا تكاتشيو الاكسبسيون نتاعكم اللي هي c'est une instance de la classe exception. توا باش نحكيو على جيستيون دي فورمولير اي كومون مانيبيولي لي فورمولير نتاعنا. وقت اللي حبينا نحكيو على الاتش تي ام ال قلنا راهو لي فورمولير هما لو مويان الاولاني اللي يخلينا نستعملوا سكون ابل d'échanger des informations avec nos utilisateurs. Du coup, il faudra qu'on sache comment on peut manipuler les formulaires internes. Ben, شنو هي les deux méthodes d'envoi نتاع الفورمولير اللي نعرفوهم نحن؟ Les deux méthodes d'envoi de formulaire اللي نعرفوهم هما شنو هي؟ Post ou get. Post ou get, bravo Ali. Donc pour chacun ces deux méthodes-là, on va avoir une variable globale. Tableau كالعادة $-bas post ou $-bas get. C'est toujours la même façon avec PHP. C'est ce qui le rend facile à gérer. Et $-bas post كان بعثنا les informations نتاعنا بالبوست نلقاوهم مخبين في التابلو هذايا. Les clés, puisque هو tableau associatif, les clés نتاع الفاريابل اللي بعثوها هو النيم نتاع الشان في وسط الفورمولير. هكا عليه لا بروبريتي نيم اي اوبليغاتوار. لازمكم كي تبعثوا فورمولير لي زينبوت نتاعكم تعبيهم افيك دي نيم. وكان بعثتوا اون جيت تلقاهم او نيفو دو de la variable globale, pardon, $-bas get. Donc, vous pouvez récupérer les informations نتاعكم من غاديك. Mais on va faire un petit exemple مع بعضنا باش نستوعبوا هالحكاية هذه. Donc, شو عندنا لهنا باش نعمل par exemple example سهل على الآخر باش نعمل لوجين. Donc, je نجي لهنا باش نقول له اعمل لي new PHP file باش نسميه login.php. Donc, هاللوجين هذا نتاعنا باش يكون فيه زوز شونات دو شون باش نجم نلوغي بهم. باهي لهنا باش نمشي نعيط اتوندي جو في جوست فيرمي سا باش نعيط لهكا وباش نمشي نلينكي لو بوتستراب جوست بور الي ريكوبيري دو كود بري ا لومبلوا. دونك نمشي للنود موديول سلاش بوتسواتش سلاش ديست سلاش اول واحد يجينا سلاش bootstrap.css et je vais aller chercher un petit bout de code bootstrap. الحالة لهنا ما نستحقش برشا اني يكون عندي du PHP mais on va le garder comme ça. باش نمشي نقول له اعطيني شناهي باش نقول له اعطيني bootstrap form. récupérer un formulaire au niveau de bootstrap. باش يعطيني juste formulaire حاضر نتاع لوجين هو باش نكوبي الكود نتاعو باش نستعملو ديريكتومون. دونك في النيفو نتاع البادي باش نحط لي زانفورماسيون هذوك. باهي اش قلنا نحنا؟ قلنا راهو الفورمولير نتاعنا سي ان اوبجي اون باليز دو تيب فورم. لازمنا لهنا اش نعطيوه كوم انفورماسيون؟
عندنا الاكشن وعندنا الميثود. الاكشن هي شنو هي البلاصه اللي باش نبعث لها. تنسمي حاجه اسمها بروسيس login.php باغ اكزومبل اللي باش نصنعوه بعد. والميثود pour le moment je vais essayer les deux méthodes. donc je نبدا بالجيت وبعد نبدل. باهي دونك هذا الفورم جروب اسماء هذايا will never share your email. اوكي هذا خلينا نخلوها. تشيك بوكس هذا ما نحبش نخليه pour le moment. وعندنا البوتون تاعنا نتاع سبميت اللي هو امورنا واضحه. دونك الحاجه الوحيده اللي لازمكم تعملوها هي شنو هي؟ سي كو votre champ input il doit avoir la propriété name باش هذاك نجمو نريكوبيريو لي زانفورماسيون تاعنا. دونك انا باش نجرب من الاول بلاش النيم من غير ما نعمل بروبريتي نيم. ها vous voyez il n'y a pas cette propriété là au niveau du code. ولهنا هاني باش نزيد جوست باش يبدا كل شيء واضح قدامي. باش نمشي نصنع الفيشي اللي انا قلت له عليه. فما فازه في بي اش بي ستورم لورسكو لو فيشي il n'existe pas. هاو كتنجم تقول له كرييت فايل ديريكتومون يجيب لكم الفيشي بالاسم اللي انتم حاجتكم به. باش نعمل انا لهنا باش نقول له var $_ get و $_ post افيشيهم اللي واعطيني المعلومات اللي عليهم باش نشوفوا اسكو ريالمون اون اريف ا ريكوبيري سي انفورماسيون ولا. وباش نمشي توا نعمر المعلومات نتاعي ونسبميتي الكود. Donc, je vais juste aller appeler la page login. login.php. هو الفورمولير نتاعنا امورنا واضحه. بون مش ما يبداش هكا داخل بعضه برشا ونجموا نشوفوا réellement. Je vais encapsuler tout ça au niveau d'un div.container. Et je vais récupérer tout ça. Et je vais le mettre à l'intérieur. Voilà. كان actualiser تاتوالي اوضح برشا توا. Vous voyez c'est beaucoup mieux. باش نحط هاو الايميل نتاعي as والباسورد 1 2 3 4 et je vais faire un submit. Vous voyez que ici on a quoi? Les deux tableaux شبيهم. Faire rien. Ça montre que quoi? Ça montre que si vous ne donnez pas de propriété name, il ne va rien récupérer au niveau de vos variables. C'est obligatoire. Vous devez automatiquement ajouter les informations نتاع name. هذوك هما l'identifiant نتاع les champs نتاعكم. Donc لنا في الانبوت هذايا باش نعطيه name باش نقول له راهو النيم نتاعي هو password pwd par exemple. هنا في وسط الانبوت نتاعي الثاني باش نقول له راهو نحب name égale et email. Voilà. Et je vais relancer mon code pour voir ce que ça va donner. Donc باش نactualiser وباش نجي لهنا نعاود نفس الحكايه as.as 1 2 3 4 صفار et je vais faire un submit. Et vous voyez que en mettant la méthode en get اللي هي الvaleur par défaut, vous voyez que les informations تعديو فين في اليو ار ال نتاعنا الفوق وفي التابلو نتاعنا هنا هو المعبي الاولاني اللي هو نتاع شناهي التابلو الاولاني اللي هو لابيل نتاع الجيت. Donc vous voyez que le get a été rempli. توا باش نعاودوا نفس الحكايه avec quelle clé en fait? email كيما كتبنا نحنا والفالور نتاعها والثانيه password والفالور نتاعها. Est-ce que c'est OK pour tout le monde? Ben توا كان نبدل ونقول له راني ما نحبش نبعث en get, je vais envoyer en post. Je vais changer la méthode d'envoi. Je reviens, j'actualise et je vais envoyer. Donc as.as et 4.0. Voilà. Et je fais un submit. Et vous voyez que maintenant le premier tableau il est vide et le deuxième tableau اللي هو البوست معبي avec les mêmes informations. المعلومات ما عادش موجودين الفوق. Par contre كنا نسبكتيو في النتورك et je resubmit. juste خلينا نخرجوا على جنب. En fait vous voyez عيط للبروسيس هذيا كان ندخلوا لها ونشوفوا المعلومات تنلقاو انه اللوطه فما حاجه اسمها فورم داتا اللي هي فيها المعلومات اللي بعثناهم.
Est-ce que c'est OK pour tout le monde? ماشي بالله تعاودوا شنو الفرق بيناتهم بوست واحد يبعث المعلومات في اليو ار ال هذيك الجيت. Donc toutes les informations tu vas les voir. الاخرين مكاشين في وسط objet اسمه form data. Et donc non visible à ce niveau-là. Et donc les informations نتاعك cryptées en HTTPS c'est bon معناها ما مشي تراو المعلومات هذوكم ما ينجمش واحد يسني فيهم وحتى كي يبدا قاعد وراك عبد ما تراهمش الفوق في وسط المعلومات. كان لاحظت من بكري كي بعثنا اون جيت الباسورد بيدو افيشي لهنا في اليو ار ال. اوكي ممتاز. باهي شكون عنده سؤال قبل ما نقدموا؟ باهي خلينا نعملوا اكزرسيس صغيرون مع بعضنا. اكزامبل تري رابيد اون فا كريي ان سيستيم d'authentification. باهي شنو هو السيستيم d'authentification؟ ترى هيجا نكتبوا الكود نتاعنا لهنا. باش نكتبوا je vais commenter tout ça. Okay, donc je vais faire un slash étoile étoile slash. باهي شكون يقول لي اش لازمنا نعملوا باش نوثنتيفيو السيد نتاعنا؟ اول حاجه on va récupérer quoi؟ les identifiants. بعد نجم نابليكيو عليهم هاك ال HTML entities وهاك ال HTML special cars وهاك الحكايات. بعد qu'est-ce qu'on va faire؟ on va tester si le login et le mot de passe correspondent. شيخ مش لازم بس بالجوني. لا ما احنا باش نتستيو باش نسيموليو حكايه محمد علي. اوكي. من بعد تولي جوست تبدلوا في الكود الكل شنيا في عود ما تستيو مانيويلمون تمشي تبعث ريكيت للباز دوني. سي تو سكي فا شانجي. Donc si oui, on le redirige vers la page d'accueil. Sinon, on le redirige vers la page login avec un message d'erreur. Est-ce que l'algorithme est OK pour vous? موافقين على الحكاية هذه ولا؟ سكوت علامة الرضا. Donc on va écrire ce code-là. Récupérer les informations comme les identifiants. اللي هي l'étape الأولى نتاعي. Petit 1. كيفاش نعملوها؟ ما موجودين في التابلو. Exactement. Donc je ناخذ دولار email égale dollar post de email. نعم. شاشة جست ما حاجتيش لهنا بسيسيون. لهنا علاش سيسيون؟ هذا قاعد يبعث فيهم بالواحد راه بوست ما حاجتيش لهنا بسيسيون. باهي بعد je vais tester est-ce que les deux variables هذوما موجودين معناها est-ce que بعثهم ولا donc if dollar if is set de dollar email and is set de dollar password. باش نعمل لهنا باش نتستي if dollar email égal par exemple الميل لازم يكون as@as.as and dollar password égal par exemple 40. C'est que c'est un utilisateur correct. وقتها on va le rediriger vers la page d'accueil. كيفاش rediriger ونحن عبد؟ المحل عندك الحق لازمني سيسيون باش نقول راهو السيد هذا il a été authentifié. Donc لهنا باش نعمل session start. إذا كان السيد هذا عنده الإيميل نتاعو عنده الباسورد وقتها باش نعمل؟ باش نجي نقول له $-bas de session باش نخبي utilisateur de user égale as par exemple وبعد باش نريديريجيه باش تريديريجيو عندكم ميثود اسمها header. string فيه شنيا location دو بوان بلاش اسباس وتعطيوها الباج اللي تحبوا تمشيو لها.
دونك نجموا لهنا نعملوا باغ اكزومبل باج نسميوها new PHP فايل نسميوها home.php. ولهنا نجموا نقول له باغ اكزومبل اعمل لي هكا جيب لي دو بوتستراب. كيفاش نعملوا هذايا لينك نود موديول. ما لاحظتوش انه هذه قاعده تعاود برشا الحكايه هذه؟ حسب رايكم شنو هي الحل؟ نحطوها في شي واحدة نحطو انكلود. اكزاكتومون. دونك هذا الكل باش نحيه. هاي البارتي هذه الكل حتى شي يخلط للبادي باش نعمل لها كونترول اكس باش نعمل un nouveau dossier que j'appellerai fragments fragment باش نحط فيه لهنا new php file header ولهنا نجم نعمل اللي نحب فيه انا جوست لنا باش نحط فيه الكود هذا ما حطيتش PHP مي جوست حطيتها وكا مش كي نستحق نلقى الكود PHP يستنى فيه. ولهنا كيما في اللوجين بوان PHP هذا الكل لازم يتبدل. دونك هذا الكل باش نحيه. المشكل هنا اني عندي التايتل هذا نتاعي يتبدل كل مره. كيفاش الحل نتاع المشكله هذه؟ لهنا نحبوا لوجين ولهنا نحبوا هوم. دونك شكون يعطيني حل؟ سهله هاي السوليوشن سهله على الاخر. حاجه تتبدل كوبيوه قبل ما يفرغ. مش معناها نحطوها فاريابل. فاريابل تو سامبلومون. لهنا تجيو لهنا في بلاصه دوكيمنت هذايش مش تولي. دونك لهنا باش نوليو نعملو ان بتي كود PHP باش نسكروا الكود PHP نتاعنا. نعملو لهنا is set de $name ولا de $title page title تنسميوها. إذا كان هذا موجود أفيشي لي echo $page title sinon echo. بون هذول ما عندناش الحق في ايكو دونك لازمني نعمل ايكو دو تو سا. رجع لي $page title سينو باش ترجع لي شكون جيل 2. كان لقيت البيج تايتل سي بون سينو افيشي لي جيل 2. دونك نحنا توا شنو هي الغلطه اللي فما؟ علاش عنده الحق هذه تتسكر لهنا سي بون. والبادي هذه مش مسكره اش يهمك فيها. به امورنا مريقله. دونك في هذه دونك انا توا في الهوم كي باش نعيط شو مش نعمل لهنا؟ باش نعيط انكلود وانس باش تقول له انكلوديه مره برك وباش نعيط لشكون؟ fragments slash header.php. وش لازمني نديفيني لهنا؟ $page title يقال كوا لهنا هو نفس الحاجه باش نعملها لشكون؟ لكن login.php هذا الكل باش نطيره هنا باش نقول له راهو هذه الباج شو اسمها لوجين. نجمو نعملو حاجه نفس الحاجه للهيدر. دونك سي جو تيست اسكو سا مارش او با كي نرجع للباج هذيا لازمني توا كي ناكتواليزيها تخرج لي جيل 2 هايكا ولوجين.php. علاش ما خدمتش؟ اتوندي اسكو كتبت الفاريابل بالغلط؟ وين هي؟ header.php is set $page title. وين اش عملت في الهوم؟ صح مال علاش ما تراش فيها؟ سي نورمال. هذه لازمها قبل شكون؟ لازمها لهنا بعد انكلودي لي. دونك سي جو غاكتواليز توا تتولي شناهي هذايا اللي عاد مش ما كانش انكلود.
ما في اللوجين. كتبتش في اللوجين ايه لازمني نقلب في اللوجين CTRL X et CTRL V voilà là ça devrait fonctionner si je réactualise ma page avec un login كان نمشي للباج home.php حتى نلقاها التيتر نتاعها هوم et ça marche parfaitement وهكا ما نقعدش كل مرة je me répète à chaque fois donc juste لهنا في الهوم بعد لهناش مش نقول له qu'est-ce que je vais lui dire? Je vais lui faire un petit div.alert success et je vais lui dire bienvenue chez vous. هذا وقت لي كونيكتي السيت باهي دونك توا نرجع اذا كان السيت كونيكتي باش يمشي للhome.php اذا كانوا السيد مش كونيكتي معناها الكريدنشلز نتاعو غالطين اش نعملوا rediriger vers la page login avec un message d'erreur donc je نقول له راه عندك header location home.php ولهنا باش تولي لوجين ولازمنا ميساج ديرور دونك حسب رايكم كيف نعملوه الميساج ديرور عندكم زوج حلول اللي هما شناهي شكون ينجم يقول لي سي كوا لي دو سوليوشن كون بو يوتيليزي دو سوليوشن نجمو نعملوه وزوج تعرفوهم اللي هما شناهي نعدل فونكسيون جافا سكريبت لا ما نعقدوهاش نخدموا كل شيء بي اش بي تو بالايكو هي ما فينا انا في الباج الاخرى راني باش نافيشيها الايرور مش في هذه جوست نعمل في البروسيس بعد ريديريجيتو الباج لوجين دونك انا كيف نبعث المعلومه للباج لوجين السيسيون يا اما بالسيسيون والا بشناي فاريابل جلوبال والا فاريابل جلوبال والا شناي تنسيوش نجموا تبعثوا بالجيت نجموا تعملوا لهنا مسج ايرور ايجال هاك الجيت هذيك تذكرها veuillez vérifier vos credentials بريفيرونس مش ما يظهر حتى شيء الفوق نجموا نجيو لهنا تحطوا دولار تيري با سيسيون error message égale veuillez vérifier vos credentials ونفس الحكاية باش نعملوها au cas où الelse نتاع هذا معناها السيد ما حطش اللوجين ولا الايميل فارغ ميم سي نحن عملناهم ريكوايرد وكل شيء هو مشى بربش الجافا سكريبت وبربش الكود اتش تي ام ال وحاب يبعث لنا كمان الباج نتاعنا به توا واش لازمني نعمل في الباج لوجين مادامني بعثت لها ميساج كيما هكا كيسكو جو دوا فير لازم تفشيه باش نافيشيه دونك لازمني نصلح حل السيسيون نتاعي لهنا باش نقول له سيشن ستارت وباش نمشي نتستي كاين عندي هاك الميساج ديغور هذاك جوست وين نحبوا نافيشيوه هنا حنا ترى login.php وين تحبوا تافيشيوه كاين تحبوا تافيشيوه جوست تحت الباسورد ولا فوقهم ولا كيفاش كاين فوقهم جوست نكتبوا فوق دونك باش نجي لهنا باش نقول له جوست افون دافيشي الفورم نتاعي باش نحل دو كود بي اش بي باش نقول له if شناي if dollar tiré bas session de error message استنى خلينا نكتبوه بالصحيح هاك السيسيون نتاعنا محلوله دونك عندنا الحق ناكسيديو لهنا كان هذا موجود دونك if il cède de tout ça qu'est-ce qu'on va faire? On va juste afficher le message. CTRL X, PHP et hop. لهنا باش نسكر البارونتيز نتاعي اللي انا حاللها غاديك.
ولنا باش نجي نكتب له une alerte. Donc div.alerte danger. وباش نقول له لهنا افيشي لي. دونك هكا هي كيفاش نسيتها كيفاه الراكورسي هكا. نقول له افيشي لي هالفاريابل هذايا. اسكو سي اوكي؟ كملنا الحكايه هذه ولا؟ كان نخليها جوست هكا اش باش يصير؟ اسكو الفاريابل دو سيسيون هذه باش تتنحى؟ كل ما نولي نرافريشي الباج مش تجيني ليغور ميم سي انا مانيش غلط وقتها. هاتا نثبتو مع بعض. يجيو نكتبو ترى نكتب حاجه غلطه اس واس جو سبميت. فما لازم هذيك ات as1.com. ها je fais un submit et regardez veuillez vérifier vos credentials. وكل ما ناكtualize الباج ديما باش تقعد لي هذه الوغ كو ما لازمهاش تقعد لي. كيفاش نعمل؟ نسكر السيسيون. لا علاش تسكر فيها السيسيون؟ انت عندك فاريابل بركه مقلقتك. نعملوا انسيت هاك تنحي الفاريابل. هالفاريابل دو سيسيون هذا نحيها لي ما عادش حاب نشوفها. دونك كونترول سي كونترول في. سي جاكtualise المره هذيا باش يقعد يافيشيها لي. كان نعاود ناكtualiser elle va disparaître. Est-ce que c'est ok pour tout le monde؟ باهي توا باش نثبت كي نعطي حاجه صحيحه. دونك as ou 40 je submit et bienvenue chez vous. Ça marche parfaitement. باهي المشكل كي انا سبميتيت هكا اسكو لوجيكمون مازال عندي الحق ناكسيدي للباج لوجين مادامني اوثنتيفيي؟ لوجيك نعاود ناكسيدي اللوجين ولا؟ نورمالمون مش لوجيك. دونك كيفاش لازمني نعمل؟ نعملوا له كيف محمد عزيز؟ مش نعملوا له ريدايركت للهوم. اوكي تري بيان. ما جو دوا تيستي سور كوا؟ لي فاريابل اللي موجودين في السيسيون نورمالمون. اكزاكتومون. احنا كي عملنا بروسيس لوجين جدنا يوزر. اليوزر ولا موجود. دونك لهنا في اللوجين بوان بي اش بي مش نعمل دوب ما ندخل للباج هذيا باش نتستي if is set de $. بيان سور باش نجم نتستي لازمني شناهي session start. déjà عندي session start هنا. دونك tout ça je l'enlève حتى نقاط بهت. if donc is set de $. tiré bas session de شكون؟ de user. كان عندي un user في السيسيون نتاعي. qu'est-ce que je vais faire؟ je vais faire un header location de point home.php. c'est tout. Ben voilà, c'est tout ce que je dois faire normalement. Je réessaye. توا كان ناكtualiser hop رجعني للهوم. ben توا باش نحضر اللوج اوت البروسيس نتاع اللوج اوت نتاعنا. دونك باش نمشي جوست في وسط الكود نتاعي ونعمل هيدر. دونك باش نمشي البوتستراب ونقول له اعطيني ان منو، اعطيني ناف بار. مسيو نعم. خليني بغي في البوان الاخر حتى كان يرجع بالتوالي معناتها ما ينجمش مثلا كي يعمل الفلاش هذيك باش يتراجع ما ينجمش اي طريقه يحاول ياكسيدي بها للباج الاخرى ديما باش يرجعني لهنا. ريتا لوجين تك يرجعك لهنا. داكور ميرسي مسيو. علاش؟ خاطرك انت قبل ما تخليه تدخل قاعده تثبت اسكو هو اوثنتيفي ولا كان اوثنتيفي ديريكتومون باش تريديريجي للاكاي نتاعو. باهي جو في copier quoi. Je vais copier tout ça. هاي هذيا باهيه مش خايبه. Je vais la copier et je vais aller la mettre au niveau de ma page header.php. donc لهنا juste دوب ما ندخل للبادي مش يكون عندي المنيو نتاعي. sauf que المنيو هذايا ما نحبو يظهر كان كي يبدا l'utilisateur authentifié. donc je نجي لهنا
باش نقول له عيط لي للسيسيون تاعي ودوا قبل ما تافيشي هذايا الكل حط لي شويه كود بي اش بي وشوف لي اذا كان اليوزر عنده واحد. ما لاحظتوش ان قاعدين نعاودوا في رواحنا وين نلقى روحي نعاود في روحي نتقلق رانيا. دونك كل مره نمشي نثبت اسكو لوتيليزاتور اوثنتيفيي ولا. ريتوها دونك وين هاي في الهوم بار اكزومبل نشوفوا اسكو لهنا لازمني نثبت قبل ما يدخل ساعه اسكو اوثنتيفيي ولا. في الباج لوجين لازمني نثبت اسكو اوثنتيفيي ولا. دونك au lieu de refaire tout ça, qu'est-ce que je devrais faire? Créer un petit fragment de code qui me permet de faire ce travail-là. Donc, je n'ai pas PHP file, je نسميه is authenticated. اللي هو الخدمة اللي باش تكون فيه هي شنية؟ اللي هي هذه. كان السيد ما هوش اوثنتيفي باش نرجعه ديريكتومون للباج نتاع اللوجين مش نتاع لاكوي. دونك لهنا باش ناخذ الكود هذايا باش نمشي لايز اوثنتيكيتد ونقول له سيشن ستارت. كان السيد ما عندوش سيسيون باش نريديريجيه للوجين بوان بي اش بي هذا ايز اوثنتيكيتد وباش نعيط لها à chaque fois que j'ai besoin que l'utilisateur soit authentifié avant de faire un travail. دونك انا في الهوم نتاعي قبل ما نعمل اي حاجه شو نقول له include once is authenticated. ثبت لي السيد اوثنتيفيي ولا قبل ما تريديريجي. داكوغ. وبعد لهنا في اللوجين بوان بي اش بي بون لهنا je suis obligé de l'écrire ولا de la centraliser. نعمل فونكسيون ترجع لي اسكو السيد اوثنتيفيي ولا. في اللوجين ما لازموش اوثنتيفيي. وعندنا فين الاخرى في الهيدر باش نقول له if is set de $- session de user. كان عندي اليوزر هذا ايش نعمل باش نافيشي له الدنيا ذي الكل. دونك هذا الكل باش نسكر بون حقنيش عملت هكا حقني نسكر البي اش بي ونعاود نحل البي اش بي. فوالا هذا المنيو نتاعي. هذا الكل ما حاجتيش بيه. حاجتي بفيتشر واحده برك اللي هي الباج داكو وحاجتي بلوجين وحاجتي بلوج اوت. وقتاش نافيشي اللوجين وقتاش نافيشي اللوج اوت. بون لوجين مانيش باش نعملوها على خاطر هي تجيب بار ديفو الباج هذيك كي يبدا العبد ماهوش اوثنتيفي. دونك جوست لهنا باش نحط الهوم باش نقول له عيط لي لشكون للهوم بوان بي اش بي ولهنا باش نقول له اعطيني لوج اوت اللي مش تعيط لي للوج اوت بوان بي اش بي لوج اوت اللي نحن باش نصنعوها توا هاللوج اوت بوان بي اش بي. حسب رايكم شنو هي الكود اللي فيها اللوج اوت؟ تسكر السيسيون وترجع للباج لوجين. دونك سيشن ديستروي وبعد نمشي للباج لوجين. دونك هيدر لوكيشن دو بوان لوجين بوان بي اش بي. يظهر لك الديستروي فيها مشكله راه. حتى نزيد نثبت. باهي on va vérifier est-ce que ça marche ou pas. نرجع للهوم ناكtualiser ولا عندنا المنيو نتاعنا. si je clique sur logout ديما رجعني الهوم. دونك destroy هذيك فيها مشكله. نذكر qu'il y avait un problème. donc session inset. Je reteste avec ça, sinon je vais supprimer mes variables de session tranquillement. J'actualise logout et shy. Ok, مش مشكل. donc je نمشي ننسيت اليوزر نتاعي وكاهو. donc inset $- session de user. j'actualise, je logout. فما غلطة quelque part. شنو هي المشكلة زعما؟ باهي on va tester déjà est-ce que خلطنا الغاديكا ولا. معناها باش نمشي انا لهنا ونقول له داي لوج اوت باش نعرف اسكو قاعد يخلط لهنا. سي نورمال
session starts. On va réessayer. Hop. Logout. C'est bon. هذني login. مسيو Si j'ai... نعم. يا أخي وين باش نستعمل الفاريابل سيشن ولا حاجة لازم نعملها سيشن ستارت في البلاصة هيك؟ Bien sûr. Aïe, c'est obligatoire. Pour récupérer la variable de session لازم session start. علاش؟ خاطر session start هي اللي تمشي للكوكي اللي معبي فيه تاخذ منه session ID وتجيب لك السيسيون نتاعك. Sinon c'est un tableau vide. D'accord. Et vous voyez que توا نجم نكسيدي لحتى بلاصه من غير ما نتعدى من هنا. هاكا home.php بلوكيني كان ندخل توا اللوغي نورمال ça marche. واذا كان نحاول ندخل اللوجين ديما يرجعني لهنا وكين لوغ اوت يرجعني اللوغ اوت. Donc on a utilisé les formulaires et on a utilisé les sessions pour créer un petit système d'authentification tout simple. Et on a essayé d'améliorer notre façon d'écrire le code en fait en centralisant les informations. Donc git add point git commit warning -m plus forme et git push. Ben est-ce qu'on a ساعة ولا ساعة وربع نحن؟ شباب وقتاش السيانس تاعكم الجاي انتم؟ الكور الجاي وقتاش تقراو؟ 9:04 normalement. 9:04 donc on peut aller jusqu'à 4 en ligne هو ولا présentiel ولا كيفاش؟ En ligne. Ah donc on a encore du temps c'est bien. OK نكملوا من 4 ساعة اللي مازالت لنا. باهي هذا الفورمولير امورنا بريقلة. وي تفضل. علاش توا الفرق بين البوست والجيت واحدة المعلومات تخرج في اليو ار ال والاخرى لا؟ دونك علاش ما نستعملوش ديما اللي ما تخرجش في اليو ار ال؟ عليه نحبوا لي زانفورماسيون تاعنا كلنا. لا سي سكي سباس ديما نحطوا نستعملوا البوست. الجيت باش نستعملوه في طريقة واحدة أخرى في حاجة واحدة أخرى. نعطيك اكزامبل. Imagine عندك une liste d'utilisateurs قاعدة تفيشي فيهم واحد ورا واحد في تابلو وعندك بوتون سوبريمي كي تكليك عليه تحب تسوبريمي ليوتيليزاتور هذاك. كيفاش باش تعمل؟ لازمك المعلومة اللي هي الاي دي نتاع ليوتيليزاتور تعديها في اللين sinon tu n'as pas d'autre possibilité de le faire. Donc toi اللي وقتها تستعمل الجيت pour ce cas là. أما la plupart du temps on va utiliser du post. باهي اوكي ميرسي. شو بتنجمش تستعمل البوست باش تعدي لي دي نتاعو؟ باش تقعد تعمل في قدام البوست. تعرف معناها وقتها باش تقعد تعمل ان فورمولير pour chaque utilisateur. فهمتك دونك تولي تعمل اي ريف وكا فوالا ترانكيلمون تعدي الاي دي نتاعك. باهي هاو ليكزرسيس اللي سوبوزي باش تبعثوه لي لي جروب اللي قاعدين تخدموا مع بعضكم. قلنا écrire les scripts nécessaires afin de gérer une liste de personnes. Cette liste est sauvegardée dans la session sous forme d'un tableau associatif avec le nom comme clé et le prénom comme valeur. On suppose que le nom ne se répète pas. Créer un script permettant d'afficher la liste des personnes. Si la session n'existe pas, on crée la session. Son initialisation avec 2 personnes fictives. Si la session existe déjà, il faudra juste afficher la liste. La construction de la session se fera dans le cas d'une session nouvellement créée. Sinon, maintenant, créer une page permettant d'ajouter une nouvelle personne, créer une page permettant de modifier une personne ou créer une page permettant de supprimer une personne. Donc, je t'amène un crude كامل للحكاية دي. Je vais survoler très rapidement la partie orientée objet. Je vais قادلنا غدوة في الTP juste نوريكم كيف تخدموا base de données وهذه باش تولي نخدموها sur une base de données. Donc, هذا باش نخدموه غدوة. Mais توا باش نحكي لكم rapidement sur l'orienté objet. علاش؟ خاطر c'est les mêmes concepts orienté objet اللي ريتوهم في الجافا وفي سي بلس بلس. فما quelques petites différences. باهي. classe كيفاش نديفينيوها؟ en fait classe واسم الكلاس نتاعنا. كيما هكا par exemple classe gâteau. عندنا لي 3 بورتي نتاع العادة اللي هما private public و protected. شنو هي الفرق ما بين البرايفت وشنو هي البروتكتد؟ private معناها ما هو visible لحتى حد كان les objets de cette instance là.
البابليك فيزيبل للناس الكل وبروتكتد شنو؟ فيزيبل لي زوبجي نتاع لي سو كلاس ونتاع الكلاس بليت. Exactement. Donc, nous utilisons généralement pour donner accès aux classes filles pour accéder aux propriétés privées de la classe mère. Donc, réellement, protected, c'est pas une portée, mais c'est un joker. كأنك أنت المير متاعي. Donc, toi, les public وكأنك أنت عبد براني تولي private. Je تكتبوا fonction كالعادة اسم الفيزيبيليتي function واسم الفونكسيون متاعنا كيما لهنا par exemple public function appliquer glaçage. هذه تخليكم تابليكيو دو glaçage. هذوما الثلاثة اللي ريناهم. باش نصنعوا كلاس باش نصنعوا انستانس نستعملوا لوبيراتور نيو كيما في الجافا و سي بلس بلس يظهر زاد كيف سي بلس بلس نيو هكاك ما هو نسيت ولا نسيت اي مش اوكي شكون يقول لي كي نكتب الستار هذايا مون اوبجي شنو نلقى في وسطه كان كتبتها في الجافا شنو نلقى في وسطه مون اوبجي référence. Bravo عليك سارة c'est la référence sur l'objet c'est pas l'objet c'est la référence sur l'objet معناها كان نعمل $, mon nouvel objet égale à clone égale à mon objet réellement qu'est-ce que j'ai fait لهنا ولا عندي deux références sur le même objet donc يقولنا لهنا كان تحب تصنع copie exacte de l'objet هذيك عندك méthode اسمها clone اللي تمشي تكلوني لك à partir de cet objet là un nouvel objet بعد يقول لي كان تحب تباركوري toutes les propriétés visibles d'un objet تنجم تستعمل for each خاطر l'objet هو يصوروا كي tableau associatif donc la même boucle qu'on a utilisée pour un tableau associatif on peut l'utiliser pour les objets donc في chaque itération باش يمشي يجيب لنا الكلي نتاع الفاريابل اللي عندنا l'attribut اللي عندكم في l'objet والvaleur نتاعو تنجموا تستعملوا des attributs et des méthodes statiques c'est des méthodes de classe الناس الكل تعرفوهم logiquement باش تاكسيديو الميثود ستاتيك تستعملوا l'opérateur 4 points donc à partir de votre classe وكان تحبوا تاكسيديو الاتريبيو ستاتيك في وسط الكلاس بيدي تستعملوا le mot clé self ça référence la classe this ça référence l'objet اوكي كما تعرفوا في الحكايات الاخرين يظهر لي self ما نعرفش كان موجوده ولا نسيت اما en tout cas self c'est la classe this c'est l'objet. Pour les autres langages, j'ai oublié. Donc, voici un petit exemple. Public function, constructeur, self, 4 points, $static++, ce qui fait qu'à chaque fois, en fait, on va instancier le nombre d'instances qu'on a au niveau de cette classe-là. Est-ce qu'on a le haq نستعمل this في وسط une méthode statique? Fonction statique, pardon. Non. ما عنديش الحق. علاش؟ خاطر ça référence l'objet, or في statique نحكيو على الكلاس. On avance. Quand vous تستعملوا des constantes, vous utilisez juste le mot-clé const. Comme باش تريكوبيريو الفاريابل هذيك كالعاده باك لي 4 بوان نتاعكم ويقولنا لهنا éviter les données muettes. اش معناها دوني muettes؟ شكون عنده فكره اش معناها دوني muettes؟ معناها تصنعوا تهرد كوديو دي chaînes de caractères qui n'ont pas de nom en fait muettes. Du coup, بعد كي مش تبدلوهم ولا تعملوا عليهم du traitement, ça va être très difficile. لازمكم تدوروا على الكود وتبدلوا الوحده والوحده. Ce qui est très très mauvais. Donc vous ne codez jamais de cette façon-là. Si vous avez des constantes que vous voulez utiliser, vous définissez vos constantes et vous les utilisez en utilisant cette syntaxe-là. Bien sûr, ما تنساوش انه comme règle de nommage, le constante كلها majuscule. L'héritage كيما العادة بالضبط. Donc عندنا notion نتاع l'héritage qui va nous permettre en fait d'encapsuler des informations déjà موجودين. Donc لهنا عندنا une méthode qui s'appelle rencontrer qui est partout. عندنا les propriétés هذوما communes للناس الكل وعندنا les propriétés هذوما communes juste le sorcier ou le magicien. Donc وقتها عندنا un problème de duplication de code اي mise à jour ولا اي correction de bug باش تولي لازمنا نعملوها partout الحل نستعملوا l'héritage. Donc لهنا الطريقه اللي عملناها ان جبنا البيرسوناج اللي هو ولا la classe mère اللي فيه tout ce qui est commun للناس الكل. Bon, référence هذه نسيبها هذه c'est du
c'est du C وبعد عندنا les informations الاخرين نتاعنا باش تقولوا راهي كلاس تريتي من كلاس واحده اخرى باش نستعملوا الميثود الموكلي اكستانس للبارنت اللي هي نسيت كيفاش تعمل في اللونجاجات الاخرين جوست تعيطوا البارون دونك كان تحبوا تديفينيو une fonction au niveau de la classe fille et récupérer le code de la classe mère, vous faites un petit parent. Donc vous voyez ici, on a une classe qui s'appelle véhicule voiture, fait toutes les informations internes. On a les propriétés privées, on a le constructeur. Le constructeur le PHP, c'est une fonction magique qui fait tirer bas construct. ما نكتبوش constructor معناها, c'est tirer construct. هذا الفرق الوحيد. Voilà. نعطيوه les propriétés نتاعنا وبعد نعملوا constructeur عادي جدا. Donc ça c'est les fonctions standards واللي getter واللي setter نتاعنا. كان نحبوا نصنعوا توا voiture qui hérite من constructeur نتاعنا. قبل ما نحكيو على l'héritage اجا نحكيو على classe abstraite. C'est quoi une classe abstraite pour vous? Classe abstraite. فيها une méthode abstraite. Exactement. وقتاش نستعملوها؟ شنو هي الانتيغي نتاعها؟ تفرسي الكلاس فيه باش تريديفيني الميثود. Exactement. Bravo عليك. Vous allez forcer la classe phi à définir une fonction. انتم فما حاجات كومون اللي تنجموا تعطيوهم للناس الكل، mais فما حاجات اللي ما تنجموش définir d'une façon générique. Le classe voiture, par exemple, le réglage moteur. Le réglage moteur, il diffère d'une voiture à une autre, mais il est obligatoire. Du coup, les amis, نعمل classe abstraite اسمها voiture. نحط فيها tout ce qui est commun للناس الكل. هاوك الكونستركتور نتاعنا، les propriétés نتاعنا، الفونكسيون 4 feux اللي هي commune للناس الكل. به فاينل هذا ايش معناها؟ شكون عنده فكرة؟ نفس الديفيني. Exactement, Salma. On n'a plus le droit de la redéfinir. Donc, les 4 clignotants, ديما كيما هما ما يتبدلوش. وعندي une fonction abstraite اللي هي اسمها réglage moteur. Donc, أنا هذايا نوبليجي أي utilisateur يريتي من الكلاس نتاعي voiture abstraite à redéfinir cette méthode-là parce que j'en ai besoin partout. وعندي fonction اسمها méthode اسمها tableau de bord تخدم خدمتها. Donc, أنا توا كان نصنع ميغان 2 اللي هي تتندي من voiture abstraite. Je suis obligé de définir الميثود شنو tableau de c'est mon réglage moteur. نجم في التابلو دو بور نريكوبيري التابلو دو بور القديم نتاع البارون نتاعي ونعاود نكمل الديفينيسيون نتاعي ونجم نصنع مي بروبر فونكسيون كوم جو بو ريديفينير سيغتان فونكسيون. باغ كونتر كيما في الجافا ما عندكمش الحق في السورشارج. ما نعرفش في الجافا عندنا الحق ولا عندكم الحق في الجافا سورشارج كيما سي بلس بلس ولا؟ وي لهنا ما عندكمش الحق، عندكم الحق تديفينيو ما عندكمش الحق تسورشارجيو. شكون يقول لي علاش ما عندناش الحق اون سورشارج؟ نون تيبي خاطر. اكزاكتومون برافو عليك فاطمه. سي نون تيبي دونك اون بو با سورشارجي. فما طرق نتاع سورشارج سبيسيال اللي هي امبليسيت، معناها تجيو في الفونكسيون تحطوا لي 3 بوين اركس و selon le nombre d'arguments que vous récupérez, vous allez faire des traitements différents. Les interfaces كالعادة, donc vous allez créer une interface véhicule, vous définissez ce qu'un véhicule doit avoir. لهنا قلت له راهو لازمك ميثود اسمها démarrer ولازمك ميثود اسمها arrêter. كان تمبليمونتي véhicule وما تمبليمونتيوش لي ميثود نتاعو اوتوماتيكمون il va pas fonctionner. كيف كيما تعرفوا في الحاجات الاخرين الكل. باهي voici quelques règles de nommage اللي تصلح لكم. باهي الكلاس في اللي لونجاج الكل لازمها تكون ستادلي كابس. شو معناها ستادلي كابس؟ ماجيسكول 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 ماجيسكول. لي نون كومبوزي في ال سيباريوهم بار تيري با. Les méthodes et les attributs, les méthodes et les attributs doivent être nommés en utilisant le camel case. Je معناها camel case qui جمل minuscule, majuscule, majuscule, majuscule. وكان comme في البريفي وتحبوا vous définissez هذيا مش ديما يستعملوها مي فما برشا يستعملوها. أي propriété privée يبداها بتيري با pour dire راهو هذايا بريفي. مش أي عبد يقرأ الكود يفهم ديريكتومون إنه l'attribut هذاك بريفي. كاين constant تعملوهم الكل majuscule و séparés par des tirés bas. وكان comme في الباز de données
bah, vous allez utiliser les séparateurs tirés. Laissez même ta base de données. Bon, on a terminé aujourd'hui. غدوة باش نعملوا غدوة باش نخدموا على الاوتولود وباش نشوفوا كيفاش ناكسيديو للباز دوني نتاعنا وبعد باش تبداو التي بي هذاك اللي حكينا عليه. شكون عنده سؤال قبل ما نكمل؟ Donc demain, on va terminer avec les bases, avec le PHP. Qui a une question avant de terminer? C'est bon, Nescol? Ok, donc je vous dis à demain, Inch'Allah. Ciao, Taïba.